السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في درس جديد. هنا إن شاء الله غادي نشوفوا الفارياتور دو فيتاس. قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات على بركة الله. أول حاجة غادي نبداو بها هي واحد لانتروديكسيون. Pour varier la vitesse de NS, vitesse du champ tournant, il y a deux solutions. غادي نهضروا على الموتور à synchron. Donc pour changer هاد la vitesse هادي، donc غادي عندنا la relation principale. شنو كتقول لنا؟ هي la vitesse est égale هي la fréquence ديال l'alimentation en Hertz على le nombre de paires de pôles. Donc la fréquence du courant d'alimentation en Hertz على ياش؟ على le nombre de paires de pôles. Donc pour changer هاد la vitesse هادي خصنا نلعبو على جوج ديال الحوايج، اما la fréquence ou bien le nombre de paires de pôles. Donc عندنا دو سوليسيون. Donc la solution الاولى هي solution électrique. La solution électrique شنو كتقول لنا؟ La vitesse se divise sur 2 ou bien 4 ou bien 6 ou bien 8, ça dépend le nombre de paires de pôles. Donc علاش لعبنا على le nombre de paires de pôles. دونك هذا النومبر دو بير دو بول اما يقد يكون نومبر واحد، نومبر دو بير واحد، يقد يكون جوج، يقد يكون ربعة، يقد يكون ستة، على حساب هاد لا فيتاس هادي. دونك كما كنشوفو الطابلو نتاعنا عندنا واحد لا فريكونس 50 هرتز هي باش كنخدمو في الريزون نتاعنا، واللي تقريبا مفروضة علينا اوبليغاتوار باش نخدمو بها. دونك حنا كنلتجئو باش نشونجيو ياش غير لو نومبر دو بير دو بول. دونك عندنا فاش يكون بير واحد بي ايت ايكال 1 كتكون عندنا 3000 تور بار مينيت. فاش يكون عندنا دو بير فاش كيولي عندنا 1500. دونك كنشوفوا بان عندنا هاد لا فيتاس هادي الي ليميتي. علاش؟ حيت كديفيزا سوا بار 2 سوا بار 4 سوا بار 6 سوا بار 8. المهم ما عندناش حنا الجوا مثلا بغينا مثلا 2000 كي غادي نديرو ليها؟ ما عندناش. دونك في هاد الحاله هادي فاش كنشوفوا لو نومبر دو بير دو بول ما عندناش كيفاش نخدمو، كيفاش نبدلو نشونجيو لا فيتاس ولا بيان واحد لا فيتاس بري سيليكسيوني اللي خصنا ضروري مثلا بغينا 1800 ولا بغينا غير 800. المهم ما عندناش كيفاش نديرو نختارو. دونك هادو الي اوبليجي باش نتبعو هاد لي فيتاس هادو. دونك 3600 1750. غادي ندوزو لا سوليسيون الثانيه. لا سوليسيون الثانيه شنو كتقول لك؟ par variateur de vitesse électronique. Donc la solution de l'électrique, c'est solution électronique. غادي ندخلو فيها l'électronique. Par variateur de vitesse électronique, on peut changer la vitesse que voulez-vous. Donc فاش كنختاروا هاد لا سوليسيون الثانيه اللي هي سوليسيون الكترونيك، هذيك الساعه عندنا لو شوا باش نختاروا اي فيتاس كما بغينا. دونك كما بغينا ما كيكونش مفروض علينا. تري بيان. بلا ما ندخلو في التفاصيل ديال الفارياتور فيتاس، كما كنشوفو بان فيه رودريسور لداخل فيه، كنلقاو فيه واحد لونديلور باش كيشونجي لينا، كنلقاو فيه بيان بليطو رودريسور فيلتراج دو كورون اي دو طونسيون، وكنلقاو فيه لونديلور كيشونجي لينا لا فريكونس كما بغينا حنايا. دونك كيعطينا واحد لا فريكونس فاريابل. تري بيان. غادي ندوزو نشوفو الفونكسيونمون ديال دي فارياتور دو فيتاس. كما كنشوفو هاد الكراف هذا مهم بزاف وخصنا نفهموه، وهو اللي كيعطينا الفونكسيونمون ديال لي فارياتور دو فيتاس. تري بيان. اول حاجه غادي نشوفو هي لاكسيليراسيون الي كونترولي. فاش كنهضرو بالاكسيليراسيون هو هاد لا كورب هذا. دونك لو طون اللي كيدوز ليا، لو طون هو هاد لو طون هذا اللي كيدوز ليا لا فيتاس كتبقى تشونجا حتى كتوصل ليا لا فيتاس نومينال اللي بغيت انا او بيان لا فيتاس ماكسيمال. دونك كنقصد بالاكسيليراسيون هو هاد لو طون اللي كيدوز ليا باش غادي يوصل ليا لا فيتاس ماكسيمال او بيان نومينال. دونك هو واحد لو طون. دونك لاكسيليراسيون كنقصد بها لو طون اللي غادي يدوز ديال سا ديبون واش 2 سكوند ولا 3 سكوند. دونك هاد لا كورب هذا هاد الطلعه نتاعو، دونك هاد الديسون نتاعو شحال كيدوز ليا ديال لو طون. المهم هذا ممكن نكونتروليه. دونك لاكسيليراسيون الي كونترولي. تري بيان. كنشوفو حتى الديسيليراسيون الي كونترولي، كندوز من لا فيتاس ماكسيمال او بيان نومينال للزيرو. دونك حتى هاد لا كورب هذا الي كونترولي، عنده واحد الوقت ممكن نتحكم فيه انا. دونك حتى الديسيليراسيون الي كونترولي. دونك لاكسيليراسيون اي ديسيليراسيون. Nous avons la variation et la régulation de vitesse. La régulation de vitesse,
عندي الحق باش نختار لو شوا ديال اي فيتاس كيما بغيت. نقد نديباسي لا فيتاس نومينال، نقد نقص منها. المهم عندي لو شوا ديال لا فيتاس نتاعي كيف ما بغيت، ولا في واحد لانترفال نخدم بواحد لا فيتاس، واحد لانترفال نخدم بواحد لا فيتاس واحده اخرى. المهم عندي لو شوا، يعني لا ريغولاسيون دو فيتاس عندي انا الحق نتحكم فيها كيف ما بغيت. وعندي لانفيرسيون دو سونس دو مارش كيعطيني حتى لو سونس دو مارش يقد يقلبوا ليا. عندي لو فريناج داري، يعني حتى لي فريناج داري ممكن نديرو. دونك عنده بليزيور فونكسيون. هاي انا خديت الحاجه المهمه واللي غادي نخدموا عليها باذن الله في لي زيكزامبل اللي غادي نشوفو ان شاء الله باذن الله. من بعد ما شفنا واحد لانتروداكسيون على لي فارياتور دو فيتاس، غادي ندوزو دابا نشوفو لي بورن ديال الفارياتور دو فيتاس. غادي نخدمو ان شاء الله باذن الله على لالتيفار 11 حيت عندنا سيميلاتور كيخدم على هاد لالتيفار 11. تقريبا لا بليبار ديال لي فارياتور عندهم تقريبا نفس البرانسيب، نفس الخدمه، كيختلفوا في لي مو تكنيك. المهم الا فهمتي لي مو تكنيك مزيان تقدر تخدم في اي فارياتور كيف ما كان، غير تشد النوتيس نتاعو غادي تخدم عليه. ندوزو لاول حاجه اللي عندنا لاليمونطاسيون ديال فارياتور دو فيتاس. الفارياتور دو فيتاس يقد يكون اليمونطي سوا في المونوفازي او بيان تري فازي، سوا او مونوفازي او بيان تري فازي كما كتشوفوا هادو لي 3 لين بليس لا تير. تري بيان. ندوزو نشوفو عندنا الار ا والار سي. هاد الار ا والار سي واحد الكونتاكت ديال ديفو، كونتاكت دو ديفو بور سينيال ا ديستونس ليتا دي فارياتور. نقد ليه واحد السيرين باش يعطينا اونكا ديال ديفو باغ اكزومبل سيرشارج ديال الموتور كيتحل. وغادي نخدمو حنا كما كنشوفو في الرولي تيرميك عندنا 97 98 كناخدو الاوفر نتاعو فاش كيتسد كيعطينا واحد سينياليزاسيون ديال ديفو. ندوزو عندنا لي زونطري L1, L2, L3, L4 هادو كيتسماو دي زونطري نيميريك او بيان لوجيك، دي زونطري نيميريك او بيان لوجيك. حنا غادي نشوفو ان شاء الله في سيميلاسيون كيفاش كيخدموا. عندنا بليس 15 اليمونطاسيون انترن هي بليس 5. شاك فارياتور عنده واحد الاليمونطاسيون انترن وكيختلفوا. غير بالنسبه الا بغينا نستعملوا واحد الاليمونطاسيون اكسترن ما تنساوش تكونفونديو لا ماس او بيان لو موان خصهم يكون عندنا 0 فولت، خصهم يكون عندنا مشترك بيناتهم ما بين هذيك الاليمونطاسيون اكسترن اي الفارياتور الاليمونطاسيون ديالاش ديال الفارياتور. ندوزو للدي او. الدي او هذا نقدروا نبرونشيو فيه واحد الغالفانومتر، نقدروا نافيشيو به سوا لو كورون او بيان لا طونسيون، ونقدروا نديرو حتى لا فريكونس، نقدروا نديرو حتى لا فريكونس. ندوزو للبوتونسيومتر او بيان لا كونسين. هاد لا كونسين هادي تقد تكون اون فولتاج او بيان اون امبيراج. دونك اون فولتاج كتفارينا ما بين 0 حتى 5 فولت. عندنا واحد الكيرسور في الوسط اللي كيفاري لنا واحد ريزيستونس فاريابل. دونك هاد الريزيستونس فاريابل هاد الكيرسور هذا يقدر يطلع حتى 5 فولت او بيان 0 فولت. وكما كنشوفوا يقدر يفاري لنا حتى لو كورون. عندنا واحد لا مارج كيفاريها حتى هي، هذا كيتسمى دي زونطري انالوجيك، دي زونطري انالوجيك. تري بيان. ندوزو للبي سي و البي ا. هذا عنده علاقه بالموديل دو ريزيستونس دو فريناج، دونك دو فريناج باغ ريزيستونس. كنخدمو هاد جوج ديال لي بورد. في التالي غادي نشوفو لاليمونطاسيون ديال الموتور. دونك اون هو كنلقاو لاليمونطاسيون ديال الفارياتور، اي اون با كنلقاو لاليمونطاسيون اللي كيخرجوا لنا بيان لا سورتي اللي كيخرجوا لاياش للموتور. دونك تري بازي بلس لا تير. تري بيان. دونك من بعد ما شفنا هاد لي بورن ديال الفارياتور التيفار 11 غادي ندوزو نشوفو دي زيكزامبل في السيميلاتور كيفاش نكونفيغوريو كيفاش نراكورديو الموتور و بيان لي بورن تاعنا في الالتيفار 11. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الشرح يكون وصل وبسيط، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.